صاحت لهنا يا أهلي، يا أهل الحمي، هل هنا يا أهلي، يا أهلي، أهل الحمية، يا أخوة فاطمة خذوني سبيل، يا أخوة فاطمة، يا أخوة فاطمة، يا أخوة فاطمة خذوني سبيا. قالت لم حملين وضعنا شال عنك، خويا محملين محملين محملين، حسين حبيبي حسين مرت عليه. قالت لم حملين وضعنا شال عنك، يا قلب المن قوة شال عينك، عمت عيني اخويا، عمت عيني يا خويا، شال عينك السهم جابي من تعاين علي، ولا هل هنا لو جاكم خبر عني بكم لا يرد ويخيب ظني. شو يسوي لك زينب؟ اخذوا اثر درب ونشدوا عني، ولو نص الدرب لحقوا علي. بنص الصحراء زينب رادت تودي لها واحد لهلها بلكت يلحقون عليه. قالت لا يا طارش يا طارش يا طارش، لو نامت الناس روح الهليل بالعرش تنقاياس البيبانهم كل يوم تنباس. والصيح شو اصيح يا زينب؟ والصيح حيوم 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 قطع الانفاس، زينب ولا هوادم ارجاس. هنيالكم على هالعبرة، زينب ولو هوادم ارجاس ارجاس، وطقة ومتنها خلاف عباس. والاصعب والاصعب قلهم حسين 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 حبيبي حسين، قلهم حسين ظل جثة بلا راس بلا راس، قلهم حار الرمل وابن امي ظل علي. قلهم حار الرمل حار الرمل. انتم اهل الحسين ما تتحشمون على عزه. حار الرمل وابن امي ظل عليه ظل عليه، ولا عن الشمس خلوا. ولا عن الشمس خلوا ظلالي. سمعوا بني هاشم، تقول لهم سمعوا، تقول لهم الحوافر ما تركت سالم. قلهم الحوافر ما تركت سالم ظل عليه، طحنت صدره حسين، طحنت صدره بطفوف الغاضرية. قالت لا ابو علي شو اسوي لك خويا، شو اسوي لك؟ جاوبها الحسين بس من نحره، قالها جيبي لي وصلة من الخيام. ويلي خويا جيبي لي وصلة من الخيام، خليها جواي. ليش؟ خويا ظهري احترق. شلون الليلة هاي؟ هنيالكم هنيالكم. ظهر احترق مني الرامل، ما ردني الماي. زينب من بعد عباس العطش شت حيله وياي. قالت لاخويا جيتك جيتك يلي خدك نايم وساده وساده وساده. قولي زينب ايش عندك؟ قالت ليم السادة طقوا عمة السادة. قال اجيبي لي وصلة من الخيام، خليها جوا. جاوبته ابيات الدعاء. قالت لا يا حسين ما ظلت خيام، بس العباية. يا حسين ما ظلت خيام، بس العباية. ما تقبل انطيها الك ستر السبايا. من بعد عباس العيبي إن الحماية. قالت له ما عندي اعذرني. عاد جاوبها الحسين قالها عمت عيني. جاوبها من نحر الحسين ما عنده راس. قالها عمت عيني صرت تالي وجع عليك، عمت عيني صرت تالي وجع عليك وجع عليك، طحت من شفت المخيم، طحت من شفت المخيم المخيم المخيم، وجع ليك اقوم شلون يا زينب، شلون اجي عليك؟ اقوم شلون يا زينب وجع ليك وانا حافر فرس مكسور بي. اويلي شلون اقوم انا صدر مكسر زينب. عاد زينب جاوبت ابيات الدعاء، قالت مصاب حسين. كلكم اريدكم هالجمع الغفير هذا، كلكم اريدكم تونون وياي. الامام الصادق يقول رحم الله تلك الصرخة التي كانت لنا. قالت مصاب حسين كل مصاب هاوان. مصاب حسين كل مصاب هاون، هاشالي عرف عين هاوى. زينب تقول رجعت لن من وراي يصيح هاوية، رجعت لن من وراي يصيح هاويا هاويا. زينب رد تسوي فيها.